إن الأرض تورثك اللغة، أما المنافي فهي أمكنة وأزمنة تغير أهلها، وهي المساء إذا تدلى من نوافذ لا تطل على أحد، وهي الوصول إلى السواحل فوق مركبة أضاعت خيلها، وهي الطيور إذا تمادت في مديح غنائها، وهي البلد وقد انتمى للعرش واختصر الطبيعة في جسد. لم يذهبوا أبدا ولم يصلوا، لأن قلوبهم حبات لوز في الشوارع، كانت الساحات أوسع من سماء لا تغطيهم، وكان البحر ينساهم، وكانوا يعرفون شمالهم وجنوبهم، ويطيرون حمائم الذكرى إلى أبراجها الأولى، ويصطادون من شهدائهم نجما يسيرهم إلى وحش الطفولة. كلما قالوا وصلنا خر أولهم على قوس البداية، أيها البطل ابتعد عنا لنمشي فيك نحو نهاية أخرى، فتبا للبداية. أيها البطل المدرج بالبدايات الطويلة، قل لنا كم مرة ستكون رحلتنا البداية. أيها البطل، أيها البطل المسجى فوق أرغفة الشعير وفوق صوف اللوز، سوف نحنط الجرح الذي يمتص روحك بالندى، بحليب ليل لا ينام، بزهرة الليمون، بالحجر المدمى، بالنشيد نشيدنا، وبريشة مقلوعة من طائر الفينيق. إن الأرض تورثك اللغة، ونشيدهم حجر يحك الشمس، كانوا طيبين وساخرين، لا يعرفون الرقص والمزمار إلا في الجنازات، كانوا يحبون النساء كما يحبون الفواكه والمبادئ والقطط، كانوا يعدون السنين بعمر موتاهم، وكانوا يرحلون إلى الهواجس. ماذا صنعنا بالقرنفل كي نكون بعيدهم؟ ماذا صنعنا بالنوارس لنكون سكان المرافي والملوحة في هواء يابس مستقبلين؟ كانوا كما كانوا سليقة كل نهر لا يفتش عن ثبات، يجرون في الدنيا لعل الضرب يأخذهم إلى درب النجاة من الشتات، ولأنهم لا يعرفون من الحياة سوى الحياة كما تقدمها الحياة، لم يسألوا عما وراء مصيرهم وقبورهم، ما شأنهم بعد القيامة؟ ما شأنهم إن كان إسماعيل أم إسحاق شاتا للإله؟ هذه الجحيم هي الجحيم، تعودوا أن يزرعوا النعناع في قمصانهم، وتعلموا أن يزرعوا اللبلاب حول خيامهم، وتعودوا حفظ البنفسج في أغانيهم وفي أحضان موتاهم، ولم يصب النبات بأي سوء حين جسده الحرير، لكنهم عادوا قبيل غروبهم، عادوا إلى أسمائهم
إلى وضوح الوقت في سفر السلوك.